السلام عليكم، أزول فلاون، كي راكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس على خير. انا اليوم في بجاية 8 افريل 2025، ظهور النجوم ولا كواكب ما على باليش كيفاش اسمهم في ولاية بجاية، في سماء بجاية. انا في اللاطيف. وني قال من دشد ويا الدنيا. ها est-ce que ديني. ثاني. فهمني وشنو هذا؟ راني في اقبو اي 9 تاع الليل وخرجوا هاد les étoiles ولا les missiles. كش واحد يقول لي في les commentaires، est-ce que واحد فيكم يقدر يفهمني وشنو هذا؟ راني في اقبو اي 9 تاع الليل وخرجوا هاد les étoiles ولا les missiles. كش واحد يقول لي في les commentaires. وانا ثاني. الشيخ تحية. لا لا لا، سيدي سي، voilà ال cortège.